وقفي عندك، استني شوي، هلا بدي مصرياتي، ما بتمشي من هون قبل ما تعطيني مصرياتي. وين ما بدك روحي روحي، بدي مصرياتي. إذا بتريد أخي اتركني روح هلا، لأنه أنا ما معي مصاري أبداً. شلون بدك يعني خليك تروحي؟ شو أنا عم وزع أكل ببلاش شي؟ أخي ليه عم تحكي معها بهي الطريقة؟ قالت لك رح تدفع لك يعني رح تدفع لك، خلص. وأنت شو دخلك أنت؟ يلا روح من هون يلا. طول بالك لك أخي، قد إيه بدها تكون يعني أكلت؟ هي قطعة والله شو؟ وهذا بخليك تحكي مع هالبنت بهالطريقة، عن جد قليل ذوق. الله يخليكم لا تعملوا مشاكل. وانت شو رأيك؟ صغيرة بهالطريقة. حاجة بقى. استنى شوي، لوين رايح؟ لك أخي مو شايف؟ في خناقة كبيرة هنيك، بدي روح أخي شو بدك فيهم؟ عم يتخانقوا مع البياع، اطلع أنت امشي يلا. يا عمي خليها تروح، ما لكم دخل، لك هي وحدة، لك لا تدفعوا، لا تدفعوا، لا خلص حاجة. بس بس يا شباب بس. لك لا ترفع ايدك، لا تخليني اضربك عليها. لك بعد، ما لك علاقة. طول بالك، طول بالك شوي. لك شو في؟ شو صاير لكم؟ شو عم تعملوا كلكم هون؟ ابعدوا هيك. لك ابعدوا واحد واحد. يا الله، واحدة بتتدخلوا فيها يخرب. يا أخي شبكم شو عم بصير هون؟ شو خصك بقى؟ يلا روح من هون. شو؟ يلا روح من هون. ليش عم تحكي معي بهي الطريقة؟ ما بكفي قاطعين الشارع وعم تتخانقوا؟ ما دخلك انت اخي، ما دخلك، يلا روح الله معك. ماشي ماشي، الله يعوض عليك. بعدولي عن الطريق، خلوني امشي. يلا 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 يلا. يا رب وصلني بالسلامة على القلعة الحمراء، أكيد بيكون راج عم بينتظرني هنيك هلا. أوف. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية.